هذه هدية وصلتني من أحد المتابعين. طبعا أنا فتحتها الآن نشوف كيف الهدية. هدية يعني عمل فني من الله. طبعا هي مغلفة وأنا حقيقة يعني فكيتها شوية عشان إيش؟ طبعا جاية مغلفة كذا هنا، بس أنا فكيتها شوية. طبعا هذا العمل جميل جدا، جميل حقيقة أعتقد. وهذا الفنان اللي عمله حقيقة جميلة جدا، تستاهل. شغل متقن وشغل جميل جدا. أعتقد الله وكان فضل الله عليك عظيما. الله. نعم. وها بالسلك سكرين أعتقد أو خطوط الحنة، عمل تراثي جميل جدا. الله الله. شكرا شكرا، أشكركم.